حبايبنا، اليوم مثل ما وعدتكم رايحين على مدينة ألمانية تاريخيا معروفة بحبها للسلام. صارت فيها مؤتمرات للسلام بشكل كبير، نهت حروب، يعني إلها قصص كتير كبيرة. واليوم فريق كولومبوس حب يعطي الميكروفون لأولاد البلد حتى هن يحكوا لنا عنها أفضل ويعطونا المعلومات الدقيقة. مدينتنا اليوم رايحين نحن على مدينة مونستر. مدينة مونستر مدينة ألمانية معروفة بجمال طبيعتها، ومعروفة كمان بمعلومات كثير تانية. أنا عندي شوية معلومات بس، ولكن مثل ما قلت حنغني معلوماتنا بمعلومات ضيفنا. ضيفنا ضيف مميز جدا، حنعرفكم عليه لما نصل لمونستر. ضيف فعال، وضيف ابن البلد، وضيف عربي كان كثير مؤثر بالمجتمع الألماني في مونستر. حتشوفوا كيف لما نصل على مونستر. خلوكم معنا، حلقتنا مكملة. هلا بلشت حلقة مدينتنا كولومبوس سفاري. يلا. وهيك بلش مشوارنا اليوم بمدينة مونستر بنورد راين فيستفالن بولاية شمال الراين. مدينة مونستر بلشناها بالمكان اللي توعدنا فيه أنا وضيفي اليوم. ضيفي اليوم اسمه أحمد زكي. أحمد ما هو مجرد شخص عادي. أحمد هو حاليا من أعضاء حزب الخضر. هاي السنة قرر أحمد يترشح لبرلمان مجلس البلدية تبع مونستر. مشان هيك ضيفنا اليوم حيعرف يحكي لنا صح عن مونستر. بدي اتواصل معه، شوف وينه، وقول له انا بمكان اللقاء. خليكم معي. هذا مكان اللقاء بالهافن. تمام. لا طارق، اخبارك؟ كيفك؟ الحمد لله. الله يسلمك. كنت عم بحكي للمشاهدين عنك وعن ميولك السياسية، الميول السياسية البيئية. بالضبط، حزب الخضر. عشان كذا اخترنا هذا المكان للقاء. ايوه، لذلك اخترنا هذا المكان للقاء. صحيح. احكينا عن هالمكان. الهافن ميناء منسى، ميناء صغير زي ما انت شايف. تأسس ايام القيصر فيلهم الثاني 1896 بدأوا فيه الحفر. الميناء هذا يلتقي مع نهر الامز. نهر الامز هو اطول نهر الماني، يعني اقصد الماني انه يبدا في المانيا وينتهي في المانيا. في المانيا وينبع من المانيا. بالضبط. في عام 61 كانت ذروه نشاط الميناء. بعد ذلك انت عارف مع التطور العالم صارت في مرافق ضخمه جدا. بالضبط. صارت طرق السير اسرع، التواصل مع المدن صار، قل النشاط. واليوم انا مثل ما انا شايف اليوم جلسات على مدى النهر. بالضبط. صار سياحي ومزار اكثر ما يكون. حتى المطاعم ما شاء الله، شفت مطاعم صحيح. جميله جدا وماركات عالميه يعني. من 97 حتى يومنا هذا اتخذت المدينه انه من اجل الاستفاده من المنظر المائي اللي امامنا. بالضبط، منظر جميل. تم افتتاح المطاعم والمقاهي اللي انت شايفها. الآثار القديمة للهافن من رافعات ومن مباني من مخازن، يعني أكيد هي تراث. هو عمليا أنت ممكن تروح دورتموند فعلا من طريق النهر، أو إنك تروح حتى على شمال ألمانيا برضه من طريق الميناء هذا. صراحة مكان لقاء كان رائع. شكرا لشرحك لنا. العفو. أكيد نكمل هلأ مشوارنا. يلا تفضل. ابو حميد، احنا اليوم صحيح بمونستر. نحن بنعرفك انه من حزب الخضر، وحزب الخضر هدول
عالم ما عندهم مزح لا بالانبعاثات، الناس بيقولوا التلوث البيئي ولا لذلك اليوم نحن جبنا سيارة كهربائية لحتى نكون حتى أصدقاء للبيئة معك، حتى نكون ماشيين معك. كمل جولتنا. يلا. يا أحمد باشا، احكينا عن هالمكان الحلو. ريزلفيلدا. ريزلفيلدا. نعم. هذا واحد من 2000 عضو في منظمة أوروبية لحماية الطيور. تمام. مهتمة بالطيور زي ما انتم شايفين، الناس اللي حولنا طبعا كلهم مهتمين بمشاهدة الطيور النادرة. بالضبط، تصوير بمعدات قوية فكل الناس خصوصا اليوم مشمس وجيد، الناس كلهم موجودين هنا. الغريب في الموضوع الريزلفيلدا أنه تخيل قبل عام 1901 كان المكان هذا اللي انت شايفه الآن كان عبارة عن مصب لمجاري مدينة موسى كلها فيها. كان مصب للمجاري بالضبط، وتحول لمحمية. واو. كانت مناطق لوثت تماما بمياه المجاري وغير صالحة لا ولا لأي شيء، منتهية تماما. عام 98 أصبحت المنطقة هذه محمية طبيعية. عام 2000 أصبحت بالشكل اللي أنت شايفه هذا، مساحة 4.3 كيلومتر ما شاء الله، ومسطحات مائية أيضا 2.5 تقريبا كيلومتر ما شاء الله. المنطقة هذه منطقة محمية خصوصا لموضوع الطيور المهاجرة والطيور النادرة. المنطقة هذه فيها عدد كبير جدا من الطيور النادرة، فيها عدد كبير جدا من الطيور المهاجرة، في حشرات، فيها مناحل. يلا أحمد، أنا والمتابعين تشوقنا لنروح للأماكن الثانية. أهلا وسهلا ورانا مع أحمد زكي اليوم. أخي أحمد، هلا احكينا عن هالمكان. هذا جامعة منسا، جامعة مونستر. إدارة الجامعة وعمادة الكليات. القصر هذا بناه ماكسيميليان فريدريش اللي هو الحاكم اللي هو قبل الأخير من حكام منسا. نعم. يعني كان هو قصر الحكم. وقصر الحكم ومقر إقامته. نعم. جامعة منستر تعتبر واحدة من أكبر 10 جامعات على مستوى ألمانيا. أنا بعرف إنه مونستر نعم تعتبر اسمها مدينة الطلاب. صحيح. ليش؟ جامعة منستر فيها 55,000 طالب. الجامعة التطبيقية فيها تقريبا 35,000 طالب. في عندك أكاديمية شرطة، عندك الأكاديمية الفنية، غير الأوسبيلدونغ ما أوسبيلدونغ. تقريبا عدد الطلاب الشباب في مدينة منستر يصل ل 100,000. 100,000 من أصل 320,000 ساكن سكان منستر. يعني الثلث من سكان منستر هم طلاب. المدينة مدينة شابة. واو. المدينة مدينة شابة على خلاف كثير من المدن الألمانية. بنشوف شباب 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 شباب. صحيح. والشيء الأهم اللي أنا شايفه هلا بمنستر وأحمد بده يفيدنا فيه، الدراجات اللي فيها أكثر من 500,000. يعني تتكلم عن تقريبا كل شخص عنده دراجتين إلى 3 دراجات. طيب تمام. طريق البروميناد أو الشريط الأخضر موجود حول مدينة منستر، طبعا مخصص فقط للدراجات والمشاة. أكثر مدينة فيها دراجات في أوروبا كنسبة وليس كعداد. هلا نحن في منطقة اسمها البرومينادا. البروميناد صحيح. شو قصة البرومينادا؟ احكي لنا عنها. البروميناد هذا عبارة عن شريط أخضر أو حزام أخضر يحيط المدينة القديمة.
كانت بناء المنطقة هذه أو إحاطة المدينة بالشريط الأخضر من أجل حمايتها أو من أجل عرقلة الجحافل والجزر التي تقدم. تمام، يعني كانت المبدأ منها بعيد تماما عن ما هي حاليا للدراجات والمشاة. كانت حماية للمدينة وحماية، والآن صارت فعلا متنفس لكثير من سكان المدينة، للناس الذين يحبون يمارسوا الرياضة بين فئة أخرى، المشاة، الدراجات. يعني المنطقة هذه التي تنقطع فيها الحركة على طول اليوم، وهذا على فكرة كان السبب في الحصول موسى على عدة جوائز في الفترة الأخيرة، اللي هي جائزة أفضل مدينة في العالم من حيث المعيشة عام 2004. يلا خليكم معنا. أحمد، شو سر هذا المبنى؟ هذا مبنى المحافظة. مبنى المحافظة. مبنى محافظة منسى ورمز المدينة. الذي يميز هذا المبنى أنه معظم المصطلحات التاريخية والأمور الهامة في تاريخ أوروبا تمت فيه. حرب ال30 عام الذي كان بين الاقتصاد والكتلي تمت المصالحة فيه. حرب ال80 عام الذي كان بين هولندا وإسبانيا تمت المصالحة فيه. اللي بيعرف فيكم هذا المكان يكتب لنا بالتعليقات إذا زار المكان أو في معلومات ثانية عن هذا المكان، بيسعدنا تمام. يلا معنا. هذا هو مجسم للموجود حاليا على ارض الواقع. هاي الكنيسه اظن هذه الموجوده ورانا، شفت فيها شيء كثير مميز. هلا هو محزن ولكن مميز. هذا اللي عليه يمكن الاقفاص موجوده فوق الساعه. شو قصتها؟ اتباع مارتن لوثر ليتبعوا الكنيسه الاخرى كان يتم احضارهم ومعاقبتهم ووضعهم في هذا القفص حتى تاكلهم مقتول، كنوع من انواع العقوبه والردع. هذا الشيء لاحظته في كنائس كثير. مونستر كلها كنائس ولا كل تقاطع عندك كنيسه، هنا كنيسه هنا كنيسه. مدينه مونستر مدينه متدينه. كمان مشوارنا. يلا معنا. كانت مدينتنا جميلة. شكرا لك لأنه بصراحة عرفنا على مونستر وفرجيتنا أماكن أظن نحن ولا ممكن نقدر نلاقيها أو نتعرف عليها لحالنا. وبصراحة مشكور لهذا الجهد، وبتمنى تكون استمتعت معنا، وبتمنى المشاهدين يكونوا استمتعوا معنا بفقرتنا، فقرة كولومبوس سفاري. مونستر فيها أكيد كتير شغلات حلوة نحن يمكن ما لحقنا نشوفها، ولكن اليوم أحمد كان هو دليلنا وضيفنا. كتير استمتعنا بوجوده، وإن شاء الله تكونوا أنتم كمان استمتعتوا بوجودنا معكم. كانت حلقة خفيفة عليكم. جميع معلومات الأماكن رحنا عليها وجميع تفاصيل رحلتنا بتلاقوها على موقعنا columbus.com. وبنتمنى يلي عجبه محتوى حلقتنا يعملنا لايك وشير وسبسكرايب. طبعا أحمد أول واحد يعملنا لايك. أكيد فقراتنا لسه ما انتهت، خلوكم معنا.